النيران أكلت الغابات، موجة حارة قياسية تضرب بريطانيا وإعلان الإنذار الأحمر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. قبل أن أبدأ من فضلك اضغط لايك للفيديو واشترك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد. أكدت الهيئة العامة للأرصاد الجوية في بيان عبر حسابها الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك أن بريطانيا أعلنت حالة الطوارئ في جميع أنحاء البلاد بسبب الارتفاع القياسي في درجة الحرارة. وقالت الهيئة: أصدرت خدمات الأرصاد الجوية إنذار باللون الأحمر لتعلن مدى خطورة ارتفاع درجات الحرارة الذي ستشهده البلاد خلال يومين الاثنين والثلاثاء القادمين، حيث ستصل درجة الحرارة إلى 40 درجة وتتجاوز 40 درجة بالقرب من العاصمة لندن. وأضاف البيان: تعتبر هذه الدرجات قياسية ولم يتم تسجيلها من قبل في سجل الأرقام القياسية في بريطانيا، حيث كانت أعلى درجة حرارة مسجلة على الإطلاق كانت 38.7 درجة في كامبريدج عام 2019. وتابع البيان: لم تكن بريطانيا هي الوحيدة التي أصدرت الإنذارات الحمراء، بل شهدت دول أسبانيا وفرنسا والبرتغال ارتفاعات كبيرة في الفترة الماضية، حيث سجلت الأخيرة درجة حرارة وصلت إلى 47 درجة. وتعرضت فرنسا وأسبانيا لاندلاع الحرائق، حيث أكلت النيران الكثير من الغابات. يا رب سلم. في نهاية الفيديو لو أقدم لكم معلومة جديدة ما تبخلوش عنا بلايك. لو كانت دي أول مرة بتشوفونا أو بتسمعونا يا ريت تشتركوا في القناة عشان ما يفوتكوش أي فيديو من فيديوهاتنا الجديدة.